احنا طبعا سعداء بوجودنا هنا معاكم. بما اني انا من السويس فيعتبر الاستاذ مدحت هو ضيفي. استاذ مدحت بس قبل ما نكمل هو ضيفنا كلنا اكيد. ما تجزاش القضيه، خلي القضيه عامه دايما. لا انا قصدي يعني ان انا اديله فرصه للكلام اكتر طبعا بالمعنى كده. وانا معاكم على طول ان شاء الله الخميس الجاي موجود معاكم. استاذ مدحت برضو بكره ان شاء الله في جامعه اسوان مستضيف في صالون هليوبلس الثقافي. صالون هليوبلس الثقافي هو صالون ثقافي ابتدى من كذا سنه، كان معانا استاذ غريب وكان معانا افراد كتير من الناس الموجودين هنا. استاذ مدحت مناضل سياسي، اشتغل في حركات سياسيه، شارك في ثورات تعتقل. ثوره واحده يا عم. انا اتقتلت اللي بقى هو بيلف مثلا انا قتلته ده. عايز توحي لي ان ده من عهد عبد الناصر؟ ولا لف مثلا انسان سخنوش. لا قصدي يعني شارك في احداث اكتر من فتره، مش 25 يناير بس، شارك قبل كده في كذا احداث كتير شارك فيها. له باع في العمل السياسي. له باع في العمل السياسي. هو ابعت الراجل ده واخده. اتفضل. لك بالكامل. شارك معايا في مسلسل اسره عائله بسطويسي، ده اول سيت كوم للاستاذ مدحت. ان شاء الله قريب جدا على بانوراما كوميدي. هو بيدور حوالين اسره بتعيش اثناء الثوره والاجواء اللي بتحصل من خلال بشكل كوميدي. معانا استاذ مظهر ابو النجا، اخراج برضو واحد هنا من السويس استاذ جمال خزيم. المفروض ان انا مشارك فيه في 8 حلقات من تاليفي وبطوله استاذ مدحت. بما انك قاعد بقالك فتره كده كام يوم في السويس، ايه رايك في السويس؟ السلام عليكم الاول. اولا السويس انا بعشقها زي سيده زينب، انا من القاهره من سيده زينب. السويس ليها قصه خاصه، مش عشان النهارده في السويس، لا انا فعلا البلد الوحيده اللي بتمنى ان اعيش فيها لحد ما اموت، غير بلد غير سيده زينب بجد، مش عشان هنا النهارده. انا بشكر محمد على الكلام الجميل. انا مش ناشط، يعني هو قال بس ناشط سياسي، لا انا مش ناشط سياسي قد ما واحد مصري حابب بلده وما بيعرفش يسكت على وطنه. كان معايا برضك احمد السويسي ومن هنا من السويس، وياما كنت باجي هنا وياما يعني بهدلنا مع بعض. فاكر السخنه؟ خلاص بقى الخروف اللي انت خدته على الغرب. بص انا يعني انا عجبني قوي كلام الاستاذ، انا اسف في الاسامي بنسى، والانسه في التنميه البشريه. فكرتني بحاجه، انا دلوقتي هنا المفروض انا جاي وفي ناس قاعده بتسمعني، انا هقول ايه؟ انا اولا كنت شغال نقاش اغلب حياتي. حبيت التمثيل، كان وانا صغير فعندي في البيت والاهل وبتاع. اول ما قلت لهم انا عايز امثل طبعا خدت تريقه بدين زي ما الاخر كده عندهم برضك الشعر برضك، بس انا كنت مصمم. وقعدوا يقولوا لي انت يعني انت لا عمر الشريف ولا طول ولا عرض ولا شعر ولا بتاع، يعملوا لي ايه في الدين؟ رايح فين يعني؟ انا اقعد في البيت بحسب ايه في النهايه. بس انا صممت على الحاجه اللي انا بحبها. زي ما انا صممت ان انا في بلدي مش عايز اعيش، يبقى كل دماغي ان انا اعرف اجيب شقه واجيب بنت حلال واخلف عيلين وافضل في الدوام. انا شايف ان الازمه الحقيقيه اللي عندنا هي ازمه ان بتلاقي دايما الاب يقول انا نفسي انا عايز ابني يطلع كذا، مش عايز يشوف ابنه هو عايز يطلع ايه، هو عايز يحقق الحلم بتاعه هو في ابنه. فدي النقطه الفرق اللي عندنا. يعني عندنا اكبر ازمه عندنا في البلد، سيبك بقى ان في سرقه وفي ده كله موجود، بس اكبر ازمه بيسموها ايه؟ اللي هي طول الاعمار، عدم تواصل الاجيال، فجوه في تواصل الاجيال. في عندنا فجوه كبيره، عندنا ما بين جيل بيقول لك اسمع مني انا فاهم، وفي جيل صغير جاي بيقول له شوف انا ابسط حاجه عملتها عملت ايه؟ عملت ثوره. الحته دي الجيل الكبير مش عايز يسيبها، حتى بالمشير بكل دول، ده جيل قديم هو مصمم ان هو اللي فاهم، ان احنا شويه عيال وطلعوا بعبعوا ومشيت معاهم وكبروا، لكن احنا نعرف نوصل البلد لغايه الامل. لو بصينا لل 18 يوم بتوع التحرير هتلاقي ان دي انا من وجهه نظري كانت افضل 18 يوم مرت عليا في ال 27 سنه اللي انا عايشها. كان ميدان التحرير مش الميدان بس لوحده، مصر كلها بتحس ان الناس كانت اسره واحده. تحس انت اتجمعت مع جيرانك وفجاه المصري اللي بتسمع عنه ان ده جايب كوبايه شاي وده جايب لقمه وده واقف يحميك من غير ما يعرفك بس بحكم الجيره، ده كان موجود. انا اللي اتمناه لبلدي ان احنا نرجع كلنا نحب بعض ونشتغل على البلد دي. يعني ابسط حاجه انا دايما بفكر فيها، انا اتولدت في الدنيا دي وهمشي فيها، وفي ناس جم قبليه ومشوا، وفي ناس جم بعديه وهيمشوا. انا مطلوب مني ايه في الفتره اللي عايشها؟ ايا كانت بقى، اذا كان 10 سنين 20 سنه ان شاء الله ولا 100 سنه، انا مطلوب مني ايه؟ مطلوب مني حاجتين، ان افيد نفسي عن طريق معتقد، اذا كنت
مسلم ولا مسيحي ايا كان الديانه، امشي بمعتقدي عشان اوصل للجايزه اللي هي الجنه. بس دي اوصل لها ازاي؟ ان انا ارضي ربنا وانا اراعي ربنا في نفسي، وقبل ما اراعي ربنا في نفسي اراعي ربنا في الناس اللي حواليا عموما في اي حته. اقبل على نفسي دي قرش حرام، هو كده كده الحرام هيودينا انا في داهيه، سيبك من الناس. يعني انا بص انا مش عارف اتكلم، انا ما بعرفش اتكلم الحاجات دي، بس في حاجات كتير عايز اتكلم فيها. بس بالمختصر انا نفسي نشوف البلد دي احسن بلد، ويا ريت كلنا نحط ايدينا في بعض ونشتغل. لو هنبتدي من السويس انا معاك مستعد اسيب الدنيا كلها وعايشين في السويس ونبتدي نتحرك من قلب السويس ونخليها مثال حي لمصر كلها. اول شراره للثوره الحقيقيه كانت من هنا من السويس. يعني انا بعتبر دايما، انا اقول لك على حاجه، هقول على حاجه والله مش حاجه اقولها بس دي حقيقه حصلت. انا وانا صغير حلمت ان انا بحارب 73 وكان جنبي راجل لابس طربوش ولابس بدله، فانا صحيح مش فاهم هو في ايه ومين الراجل ابو طربوش اللي معانا في الحرب البلد. لما كبرت لا معايا كتاب للشيخ حافظ السلام، هو طلع الشيخ حافظ السلام، بقلب في الكتاب فلقيت صوره الشيخ حافظ السلام. مش جيت السويس ولا اعرف حد فيها غير احمد، فبسال صاحب الكتاب اللي هو مديهولي بقول له الراجل ده لسه عايش؟ انا كان نفسي اقابله، قال لي لا ده موجود. فجيت هنا، فلك ان تتخيل ان انا ربنا اداني علامه من السويس، يعني انا حاسس ان السويس دي ان شاء الله يعني اوصل للجنه عن طريقها. اتمنى ان كلنا نشتغل عشان خاطر البلد دي ونبتدي نوسع، ان السويس فيها كميه لو على الشغل وعلى على الخامات والموارد مليانه، بس محتاجه ان احنا نشتغل على قلب واحد، ما يجيش واحد فينا اول ما تيجي مصلحته الشخصيه ياخدها ويجري وينسى الباقي. بس انا على اسف صدعتكم هذا سعداء بك جدا جدا باخواتك واهلك وناسك عايز بس يعني معلش ملاحظه صغيره موضوع الاجيال